لا حقيقي يعني، لا هو حقيقي يعني اشكره جدا وطبعا هو من اسباب نجاح هذا اليوم. احنا اتكلمنا ان النهارده شخصيات مميزه لها تاريخ، فبدات انه اهم وافضل شخصيه ستظل الى يوم القيامه هو النبي عليه الصلاه والسلام، صلى الله عليه وعلى اله شخصيه وصحبه وسلم مميزه عليه الصلاه وهي والسلام. تاريخ وستبقى تاريخ. وافضل من يتحدث عن النبي جدي، انا منسبه ابويا حسن وامي حسين، يعني انا محظوظه جدا ان شاء الله اكون على قدر المسؤوليه. فافضل من يتحدث عن سيدنا النبي السلام الاعلاميه احلام ابو نواره من الاذاعه المصريه. وشرف ليا وجود حضرتك معايا، سايبه شغلها والله جايه نمثل. نسقف لها بقى سقفه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كده أحييكم بتحية الإسلام التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمه الله وبركاته. واسمحوا لي في البداية أشكر هذا العبور المستمر الذي لا طلب في كل عام وطوال العمر سنفتخر بهذا العبور الجميل. انتصارات اكتوبر اللي دايما بتجمعنا بكل ما هو جميل، الفن وابداعاته، الكلمات الراقيه والالحان والانامل الذهبيه التي تعزف كل هذه الانغام المميزه. هؤلاء الابطال الذين نفخر بهم دائما وابدا، وجودهم في حياتنا شرف كبير وفخر وسام. كل بطل من ابطال اكتوبر سواء يعني هو في معية الله عز وجل، هم الشهداء الأبرار، سواء هو في هذه الحياة بجانبنا نفخر بوجودنا معه وجنبه، سواء هو قائد ورمز كبير متميز نفخر بهذه القيادة. أنا شخصيا اسمحوا لي في هذا اليوم وبهذه المناسبة أحيي الدكتور والمفكر الكبير ومعالي محافظة البحيرة، وهي محافظتي الحقيقة، ومعالي الوزير دكتور مصطفى هدود. أهلا بحضرتك. طبعا لا أنا ليس لي دخل بالمقدمة، هي مقدمة حضرتك، لكن هذه تحية شخصية مني. هذا الرجل الحقيقة وهذا العبقري والمفكر الكبير والمبدع المميز يعني ليه دور في حياتي أنا شخصيا. أحلام أبو نوارة، كنت لسه صغيرة رئيس تحرير في إذاعة البرنامج العام ولسه ببدأ، فقلت له معالي الوزير عندي فترة مساء الخير يا مصر والحقيقة محتاجة وجود حضرتك جنبي. قال لي فين؟ قلت له في البرنامج العام. قال لي يعني صوت الدولة الرئيسي؟ قلت له بالضبط صوت الدولة الرئيسي معالي الوزير. هل أسعد بوجود حضرتك لتغطية هذه الفترة المهمة من فترات إذاعة البرنامج العام؟ ما كان إلا أن قال لي جهزي نفسك. بالفعل أنا لحد ما لقيت الأمن جاي بيسأل مين جاي الدكتور مصطفى هدود، مين جاي محافظة البحيرة؟ فقلت له أنا بنت البحيرة، اتصلت بيه، ولكن الحقيقة هو كان أكرم مني. أنا حاولت وكان أكرم مني. أنا بشكر حضرتك شكرا جزيلا، والحقيقة دايما نتصل بيه ودايما نلبي كل الطلبات اللي بتطلبها كل الزميلات او كل الزملاء او كل يعني خلينا ندخل في الجمهور. محافظه البحيره هو محافظ محبوب جدا جدا جدا، سيرتك عطره معالي الوزير. واسمحوا لي يعني انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا شكرا جزيلا. نحييه بعد اذن حضراتكم تحيه تليق بهذا الرمز الكبير. معالي وسيادة اللواءات المتميزون، الحضور الكريم كلا باسمه وصفته، يعني اسمحوا لي حضراتكم قامات كبيرة. كل شخصية من هذه الشخصيات لها تاريخ ولها إبداع ولها حالة فريدة الحقيقة. لو كل شخص ولو كل لواء من هذه اللواءات قام واتكلم عن نفسه وعن دوره وعن هذا العبور الجميل المستمر المتميز
التاريخ الحي الحقيقي في حياتنا بكل ما فيه من ايجابيات وسلبيات. الحقيقه احنا لا يكفينا هذا الوقت يا دكتور رضا اللي محبباه الاوبرا المصريه لاقامه مثل هذه الندوه اللي انا بحيي حضرتك تحيه خاصه لاقامتها، فشكرا لحضرتك. وده دائمه الابداع طبعا سياده المستشار والانجاز الكبير اللي قام به بحجز هذه القاعه المتميزه. انا اسفه جدا ويا ريت ما كنتش طولت على حضرتك، لكن طب اسمحي لي، هو حضرتك طبعا فاجئتيني اني اتكلم في شيء يعني يكاد يكون صلى الله عليه وسلم الحديث عنه هو منبر للنور الحقيقه يعني. وانا يعني ان حضرتك تحطيني في هذا الوضع فهذا شرف كبير جدا جدا يعني. صلى الله عليه وسلم هو خير الخلق صلى الله عليه وسلم، هو خير قائد واشجع قائد في الجهاد. اذا ما تحدثنا عن القاده وإذا ما تحدثنا عنه كقاضي هو خير القضاة، وإذا ما تحدثنا عنه كطفل هو خير البشر، وإذا ما تحدثنا عنه كشاب فهو أطهر الشباب، وإذا ما تحدثنا عنه كبشر وكشاب وكحكيم لأمة فهو خيرها في كهول صلى الله عليه وسلم. إذا ما تحدثنا عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو القائد ليس فقط في مجالات الحرب ولكن هو القائد في كل مسيرات الحياة. هو الذي علمنا كيف نحب، والحب له موضوعات كثيرة جدا ومتشبعة ومتشعبة أيضا، ولكن في مجال الحب الإنساني حب الحياة وحب الاستمرار. حب الحياة وحب الاستمرار هو اللي بعلمنا ازاي ندافع عن نفسنا، ازاي ندافع عن وطننا، عن ارضنا، ازاي نحب بعضنا البعض، ازاي نتكاتف، ازاي نقدر نبني ونعمر، ازاي نقف ضد كل حد حب يكسرنا، ازاي نتكلم مع بعض بلطف. علشان كده ربنا سبحانه وتعالى سمى نفسه اللطيف. اللطف دي حالة جميلة وحالة فريدة إذا ما حسها الشخص نفسه وهو بيقولها أو هو بيتكلمها أو هو بيرى الآخر، سواء كان هذا الشخص الآخر هو بيختلف معاه ولا بيتفق معاه في الكلام. لو نظر له بلطف لأحبه، ولو اختلف معاه لاختلف معاه الاختلاف الذي لا يفسد للود قضية. صلى الله عليه وسلم هو خير البشر، صلى الله عليه وسلم هو النور الذي بعث في هذه الأرض ليطهرها من كل ما هو فيه إثم. صلى الله عليه وسلم هو خير البرية، صلى الله عليه وسلم. إذا ما تحدثنا عنه لم نستطع أن نتوقف، ولكن سامحوني من أجل هذا الوقت المحدد في هذه القاعة المميزة وفي هذه الحالة الفريدة لهذه الندوة وفي الأوبرا المصرية، الصوت الفني المصري الجميل الذي ينبض بكل ما فيه من إبداعات فنية مختلفة ومتعددة، حتى وصلت حتى المجالات الرياضية ولعب الباليه والألعاب المختلفة الأخرى. الحقيقة إذا تحدثنا عن الأوبرا أيضا فهي صرح عملاق فيه كل الحاجات الحلوة. وجودنا في الأوبرا شرف، وجودنا في هذه القاعة المتميزة شرف، وجودنا في احتفال بكل هذه الكيانات المتميزة وهؤلاء الضيوف المتميزون، وإني أكون النهاردة ما بين حضراتكم فده قمة الشرف. شكرا للقادة الكبار المتميزين، شكرا لانتصارات أكتوبر التي نسمع فيها كلمات لطال يحكي القائد هو اخبار حضرتك في مسرح شغال. معلش اهلا طبعا بضيوفنا الكرام ولكن نعم فيعني هذا الحوار وهذا الموضوع الذي خصص للندوة هو موضوع كبير ليس بهين، ولكن القليل منه يشفي والقليل منه يمتع. فأنا استمتعت النهارده بوجودي ما بين حضراتكم جميعا، واستمتعت بأن تقدمني السفيرة والدكتورة الجميلة دكتور رضا السنوسي أن يعني تسمح لي أن أقول مثل هذه الكلمات البسيطة. لعلي لن أطيل عليكم
ولعلي كنت خفيفة مع حضراتكم. شكرا ليكم، تشرفت جدا بوجودي ما بينكم. تحياتي لحضراتكم. كل عام وانتم بخير. سيادة اللواء شهادتي فيه مجروحة الحقيقة، ولكن